لا قولي يا سيد، مش ناوي تحن على البيت وتلم الليلة بدل اللي باظت؟ اشتكت لك؟ بلا نيلة، هي بتعرف تشتكي دي حبيبتي، كانت ما في قلبها وساكتة، تلاقيها حتى ما بتعرفش تقول لروحها. انا شفت بنات كتير وقليل زي البت دي ما شفتش. عارف يا نصر، بس على ايدك من ساعة ما وعيتها نركب على الدنيا وهي سايقاني مش عارف موديني لفين، لا عارف انزل ولا عارف اشد اللي جاي واروح في السكه اللي تريحني، هعمل ايه بس؟ يا حبيبي يا اخويا، انت شايل اللي راح اختك. طب اسمع مني الكلمتين دول وارميهم ورا ظهري. الفرح ساعه تيجي ساعه تجيش، وحتى لو جه ما بيقعدش كتير. عامل لا مؤاخذه زي التلج لما تمسكها في ايدك تفتكر انها هتفضل طول العمر. السرس تفتح ايدك تلاقيها فاضيه عيد اختك. ايه ده؟ بقى انا اللي شايل؟ لا ده انت اللي شايله ومعبيه كمان، في ايه؟ يوه بتفك معاك بكلمتين تقول لي شايله ومش شايله. يا سلام، يا بقول لك تعالي بقى سيبك مني ومن ميسا، انت مالك يا بنت؟ فيكي ايه؟ ما تتكلمي. عايز تزنق روحك؟ محتاجه قرشين عشان اشتري الطلبات، ولما الزباين تدفع ابقى اردهم لك. لا والنبي، ما انت عارفه لو على الفلوس خش اكبشي من جوه. انت فيكي حاجه تانية، مالك يا بنت تتكلمي؟ ماشي مش هقرص عليكي دلوقتي، بس لما تحبي تتكلمي تعالي نشرب كوبايتين شاي وفضفضي وهاتي اللي جواكي. ماشي ماشي. انا عارفه انك بتعملي كده عشان مصلحتها، لكن رحاب اختك ما تجيش بالطريقه دي خالص، دي غلبانه قوي يعني. عارفه والله، عارفه انها غلبانه ومش فاهمه حاجه في الدنيا كمان، وعشان كده قفشت عليها. وهي هتعرف ان انا بعمل كده عشان مصلحتها. ايوه بس هي بتقول انها بتحب. ده صايع وبيلعب بيها. اللي يسمعك بتتكلمي كده يفتكر ان انت اللي اختها الكبيره. رحاب قافله على نفسها ومستنيه كل حاجه تيجي تحت رجليها. انا ما بفكرش كده. امال انت بتفكري ازاي؟ بفكر في اللي انا عاوزاه، لازم اخده بايدي، مفيش حاجه هتستناني ولا هتيجي لحد عندي. وايه بقى اللي انت عايزاه وعايزه تاخديه بايدك ده؟ نفسي اقف قدام الكاميرا، نفسي امثل، نفسي اسافر في كل حته وابقى مشهوره واكسب فلوس كتير. طب ولو انا قصرت عليكي المشوار ده؟ هيبقى جميل، عمري ما هنساهولك العمر كله. بس ازاي يعني؟ عادي، تليفون صغير لحد من صحابي صاحب اكبر مكتب كاستنج في البلد، وبعدين انا شايفه ان انت تنفعي فعلا تبقي نجمه، وانا ممكن اساعدك. انت بتتكلمي بجد؟ انا عمري ما بهزر ابدا. باباكي كويس؟ بابا كويس، لكن انا لا. ايه سلامتك، مالك؟ مش عارفه، صحيت من النوم لقيتني سخنه نار، قلت اجيلك تديني حقنه تبردني شويه. هتعرف ولا اروح لحد تاني؟ اعرف. جالها كام اوردر لغايه دلوقتي؟ من مصر.
انت بتعمل ايه هنا؟ شغال هنا ولا ايه؟ سوري يعني اكيد انت مش جاست في المكان ده. عندك حق، بفهم في الناس كويس، اصل انا مكان زي ده ما يدخلش دماغي. امال بتعمل ايه هنا؟ ماشي ورايا؟ بتراقبني مثلا؟ براقب، اصل اللي بيعجبني بيدخل دماغي ما بشيلش عيني من عليه، بفضل طول الوقت ماشي وراه. شغلتي بقى بادي جارد. بادي جارد، يعني لو في اي حد في المكان ده ضايقني انت ممكن تتصرف؟ ولا زعلك مني هيخلي خلي حد بس يفكر. شوف انا هحميك منه ازاي، بس اللي ما اضمنوش بقى ان انا احميك من نفسي واعمل اي حاجه تبوظ اللي بيننا. اللي بيننا؟ ايه اللي بيننا دي حبيبي؟ مفيش اي حاجه ممكن تكون بيننا اصلا عشان تبوظ. لحد دلوقتي ممكن، بس قدام شويه محدش عارف. ممكن تعديني؟ اعدي. ريحان. يا نصر. خد يا حبيبتي. هاتي. بسم الله ما شاء الله عليكي. أشوفك في بيت العدل يا أختي. يا رب يا أختي يا رب. يا بنت مسروعة على إيه؟ بلا نيلة. طب دخلي الحاجة عقبال ما أشوف مين على البيت. حاضر. أيوه. يا خبر أبيض. جرائي يا حصلت تيجي لحد هنا. انا اسفه، انا عارفه ومقدره الظروف، بس كان لازم. بس ايه؟ انا كنت خلاص محضره الفلوس وجايه اديها لك، مش قادره تصبري يومين. مش ده اللي انا جايه علشانه، انا جايه علشان عندي خبر ليكي مش كويس. خير الولد جرى له حاجه؟ ابنك هرب يا نصر. عليا الحرام انتوا رجاله بالاسم بس، انما فيكوا ذكر على حد. معلم وصل الدنيا ما كانتش كده. وصل ايه؟ ايه عجزتوا خلاص؟ مفيش حد فيكوا عارف يتشملل كده ويبين كرامه ويجيب لعرابي. يا فندينا احنا ما قصرناش، على الحرام عملنا له بدل الكمين كتير، وكل مره يزوغ منها ابن العفاريت، مش عارف ازاي. مش عارف ازاي؟ يا نوغه. ماشي يا حبيبي، خلينا احنا هنا بقى لما يغب علينا ويغربلنا كلنا. مش هيحصل، على الطلاق ما هيحصل يا معلم. تصدق ان انا ما باخدش منكم الا هتلم الكلام، لكن فعل مفيش. بدي العجل التاني ملقح اهو، صاحبه فين معرفش. صاحبك باعك يالا، ها؟ قدر البضاعة عنك، يعني أنت دلوقتي حلالي. ولا تعرف تعمل حاجة يا فندم. يا أخي أنا معرفش أنت وصاحبك ده جايبين فتحة الصدر دي منين؟ تعالى وأنا أقول لك. خروف عندك أهو. جبته ازاي ابو خالص؟ بلكش فيه، حقي قلت لك هجيب، بس انا عشان جدع سيبهولك. اذبحه بقى، علقه، اعمل عليه شوربه انتحار. يلا صلاح. استنى يا سيد. لا يا جدع، لا يا جدع، خلاص يا صلاح. رفعت الغراب وسلطان. خلاص.